السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم. يا رب دايما إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وعافية. اليوم راح أعمل معاكم طبق بلاليط من التراث الإماراتي الأصيل، وما شاء الله شكله بشهي وطعمته وريحته مليان البيت، وإن شاء الله هيك تجربوه تدعوا لي. وطريقة بسيطة كتير، وشوفوا ما شاء الله شكله روعة وبشهي، وإن شاء الله تجربوه. ولا تنسوا الاشتراك في القناة ولايك للفيديو، وأهلا وسهلا بالجميع. راح نبدأ معاكم إن شاء الله المكونات البسيطة. عندي هين القلاية أو طنجرة، راح أحط فيها 4 معالق زيت زيتون. عندي هنا الشاعرية، أي شاعرية ممكن تستخدموها، كاسة كبيرة. وراح أضلني أحركهم على نار متوسطة، ضلني أحركهم، أهم إشي ضلكم واقفين عليهم بتحركوهم، ما تغفلوش عليهم أبدا لغاية ما الشعرية هنا تصير تشقار معي بهاي الطريقة، لغاية ما لونها يصير ذهبي بهاي الطريقة. شوفوا هيك نفس هاي اللون. وبعدين هنا عندي كاسة مي، أهم إشي المية والشعرية بيكونوا نفس الكاسة، عشان الشعرية ما بتمتص كتير مية. بهاي الطريقة ما تكونش كتير مغطية بالمية. عندي هنا معلقة هيل كبيرة، أهم شي الهيل. وعندي هنا معلقة زعفران كبيرة. وعندي هنا ربع كاسة سكر، السكر انتم تختاروه، ممكن تحطوا نص كاسة أو ربع كاسة. ومعلقة زبدة أو سمنة اللي بتحبوا، أو زيت زيتون. وهنا بضلكم تدمجوا مع بعض لغاية المكونات كلها ما تتخلط، وتشرب الشعرية المية والزبدة والزعفران والهيل. وضلني أحركهم على نار عالية أول إشي لغاية ما تقرب المية هنا تنشف عندي بهاي الطريقة. شوفوا أنا خليتكم عشان تشوفوها، بخليها تغلي كويس، وضلني أحركها لغاية المية هنا ما تنشف عندي. بعد ما تنشف بغطيها بهاي الطريقة، وبخليها على نار هادية لغاية ما تنشف. بعد ما تصير بهاي بحسها خلص استوت الشعرية، بسكر عليها وبخليها على نار، بسكر عليها الغاز وبغطيها وبخليها. هلا رح نروح على المرحلة الثانية. عندي هنا القلاية دهنتها بالزبدة، معلقة زبدة، ممكن تستخدموا سمنة أو زيت. وعندي هنا البيض، استخدمت هنا 6 حبات بيض، حطيت عليهم نص معلقة هيل ورشة ملح ورشة فلفل أسود، وحطيتهم على نار هادية نفس ما نعمل الأومليت عادي أو بيض. أهم شي تكون مخلط بهاي الطريقة. وبعد خليه على نار هادية. ممكن انتم تستقسموا البيض على كم مرة، لا أنا عملته مرة واحدة. وراح هنا حطيته على نصين. شوفوا بعد ما استوى حطيته قلبته على نصين بهاي الطريقة. وعندكم الاختيار انتم كيف تحبوا. عندي هنا صحن التطبيق، هنا صحن التقديم. راح اضلني انا هاي الشعرية تقريبا عاملة باكت كامل، بس انا وريتكم نص الباكت، وانتم اختيار لإلكم على اساس الناس ما بتحب تعمل كتير، والناس اللي بتحب تعمل باكت كامل بتزود الباكت كامل عليه كاستين مي تقريبا. وهنا عندي البيض عملته هنا فوق، وممكن هنا تقسموا البيض، ممكن تحطوا البيض تعملوا قطع قطع لحال. شوفوا ما شاء الله الشعرية كيف شكلها، اجت كل حبة لحالها. وهنا البيض حبيت هنا ارش عليه شوية هيل كمان عشان هيك ريحته تطلع، ريحة الهيل تعطي كتير طيبة مع الشعرية والبيض مع البلاليط. وجربوا هذا الطبق. وهنا كمان عندي حبيبات هيل، حبيت كمان احطهم عشان هيك يعطوا كمان ريحة، وهي اختياري يعني. وشوفي هنا حبيت وريتكم كيف البلاليط، وهي شكلها. انا هنا البيض قسمته وقطعته بهي الطريقة. وشوفوا ما شاء الله البلاليط شكلها بشهي وريحتها فايحة وطعمتها ولا روعة. وإن شاء الله تجربوا هاي الطبق وتكتبوا لي بالتعليقات، وإن شاء الله يعجبكم طبق اليوم. لا تنسوا لايك للفيديو إذا عجبكم واشتراك بالقناة، وأهلا وسهلا بالجميع. وإن شاء الله طبق يعجبكم، واللي ما بيعرفوا يا ريت يجربوا يكتب لي بالتعليقات. وشوفوا ما شاء الله كتير كتير بشهي. وإن شاء الله يكون عند حسن ظنكم، والله يسر أمورنا وأموركم، ويفرجها على أخواننا إن شاء الله. والله معاكم، مع السلامة.